هلا والله حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ مطعم مندي حضرموت فرع النجف. هسه نطب للمطعم واشوفكم المطعم من الداخل. شوفوا النظافة، شوفوا شلون المطعم حلو ومرتب. طبعا هذا افضل مطعم بالنجف، مطعم مندي حضرموت. هسه نصعد لي فوق للعوائل. شوفوا الجمال وشوفوا النظافة المطعم، بالنسبة للأكل النظافة من كل شي نظيف. تعالوا ندخل لي جوا ونختار الأكل اللي يعجبنا. طبعا أنا بنفسي أكل وراح إن شاء الله راح أطلبه. هسه نزلوا المنيو والمقبلات، نختار الأكل، نفتح المنيو. طبعا عندهم كل شي، عندهم كل شي، عندهم شنو اللي يعجبكم موجود. بس أنا شنو أختار؟ أختار مندي لحم، مندي لحم. اختاريت المندي وراح ينزلوه، وطبعا ما احكي لكم على الطعم، فد شي روعة روعة. وكان ينزل المندي وتنزل المقبلات وتنزل كل الحبشكلات. وتعالوا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونتصرفن، لأنه ما أعرف آكل إذا أردانة طويلة. نشرب مي أول شي بالبداية ونمد إيدينا ونقول بسم الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا شلون مشهي مندي، فد شي طعام خيالي. شوف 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 شلون لحم، شلون هشش، ما احكيلكم قليل عنه. تعالوا شوفوا شلونه بالخاشوقة، عبالك تمن. عمي والله ما ماكلي. لا عمي ماكلين. ياهو. ما كنت. عمي ما ماكلي. صيح عليك. يا شني؟ مو صيح عليك. عمي ما ماكلي. ليش صيح عليك؟ يا شني؟ وهسه هنا مسحت الماعون والحمد لله والشكر. وشوفوا شلون المسحة الزينة، ونقول الحمد لله والشكر، ونقوم نغسل ونقول لكم سهمكم العافية يا ربي. واللي ما رايح لهذا المطعم خليه يروح له، طبعا أكله فد شي، مكان فد شي، وسهمكم العافية.